سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي نشارك معكم واحد الكرواصه بعجينه ديال المسمن، كيجي رائع البنات، كيجي فتي، كيجي مورق، كيجي يا سلام البنات. جربوه وردوا عليا في التعاليق. عيات ما نشكر لكم، ولكن خاصكم تجربوه البنات، كيجي احسن من اللي كنشريوه بطريقة مبسطة وسهلة وسريعة، ولا تعذاب وبلا كثرة المقادير. غادي ندوزو المقادير. عندنا 4 الكيسان ديال الدقيق، وعندنا واحد الفاني، عندنا واحد الخميره ديال الحلوى، عندنا معلقه كبيرة ديال الخميره، عندنا السكر البنات 3 ولا 4 معالق ديال السكر. انا طحنته البنات جاني شوية خشين، طحنته باش يسهل عليا، معلقه صغيرة ديال الملحة، و5 المعالق ديال الزيت، وكاس ديال الحليب. غادي نجمعوا العجينة ديالنا. جربوها البنات راه كيجي رائع. غادي نكملوا العجين بشوية ديال الماء يكون دافي. غير جمعوا العجينة البنات بلا ما تعجنوها، جمعوها وخلوها ترتاح، كتعطينا الطوع، كتجي رائعة البنات، كتسهل علينا الخدمة. واخا بقات كتلصق معكم ما تخافوش منها. دابا غادي ندهنوها بشوية ديال الزيت ونخليوها ترتاح شوية بلاستيكه، ونخليوها ترتاح 5 ولا 6 دقائق. ما تخليوهاش تخمر البنات، كنأكد ما تخليوهاش تخمر باش تجي معكم مقرمشه ومورقه. من بعد ما ارتاحت لينا العجينة، شوفوا البنات كيفاش جات لينا العجينة، عطيانا الطوع. كنأكد عليكم البنات ما تخليوش العجينة تخمر، الا تخمرات ما غاديش تجي معكم مورقه البنات. دابا نقسموها، انا قسمتها 9 ديال الاجزاء. من بعد غادي نكوروها، نكورو المسمنات ديالنا وندهنوهم بزيت، نخليوهم يرتاحوا واحد 5 دقائق اخرى باش نسطوها تسهل علينا. انا خديت الزبدة ديال التورق وزدت عليها معلقه ديال الزبدة، اي زبدة تكون عندكم، وشوية ديال الزيت. غادي نخلط كلشي مزيان باش تذوب لينا الزبدة. دابا من بعد ما تاح لينا المسمن ديالنا غادي نبداو نبسطو فيه بالزيت. سرحوا المسمن بالزيت، ومن بعد قدهنوه بالزبده والزيت اللي وجدناهم. قد ما كثرنا الزبدة والزيت غادي تجي معنا كرواسه مورقه. سمنه عادية البنات، وصلوا للطروفه، ما تخليوش بلاصة غليظة وبلاصه رقيقه باش يجي لكم مقرمش. العجينة تاعنا الطوع في ساعة كتسهل لنا الخدمة. واخا تقطعت لكم العجينة ماشي مشكلة البنات، عادي. من بعد ما سالينا الكمية كاملة، دابا غادي نسرحوا واحد المسمنه، نقسموها على 3 ديال الاجزاء ونحشيوها بالشكلاط الخاصة بتيبا وكرواسه، ونلويو ونحطو في بلاطو اللي غادي ندخلوه الفران. ساهله البنات، بقاو هكا حتى نكملوا الكمية ديالنا كاملة. من بعد جبت صفر ديال البيض وشوية ديال الحليب وقهوة سريعة الذوبان، دهنت به كرواسات ديالنا ودخلتهم الفران. من بعد ما طابوا خرجتهم، درت عليهم شوية ديال السكر glacé وشوية ديال اللوز effilé. شوفوا البنات من بعد ما خرجناهم من الفران كيجيو رائعين البنات، رائعين كيجيو. خطيرين البنات، جربوهم. ما تنساونيش البنات من ال partage و les likes، واشتركوا في قناتي باش يوصل لكم الجديد. خليت لكم الخير حتى الفيديو اخر ان شاء الله، الى حيانا الله. تهلاو في روسكم، السلام عليكم.